لحتى تقول لي حلوان شو هذا؟ تصطفلي، اللي بياكل على ضرسه بينفع نفسه، انا باكل عني وعنك، بس انت شوفي لي الجو امان، الله يرضى عليكي. لا تاكلي هم، باكل لقمة عني ولقمه عنك، يعني لقماتك ما تخافي عليهم، راح اكلهم. ها هي اول لقمة عني، انا بتبقى لقمتي مبحبحه، ما في حدا. ها عنا هي لقمتك انت، هي لقمتي انا. مرحبا، لقماتك طيبين. ها خلص استحي كل لقمة. ها هي لقمة، هي لقمتي، هاي لقمتك، هاي لقمتي. خلص رح تاكلهم كلهم، اترك لي شي شغلة. هلا بترك لك، بس بصراحة هن صايرين لقماتك أطيب من لقماتي. لقمتي. خلص بقى طعميني. لك هي لقمتك. تعال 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 تعال. لأنه لقمتي هي، هي بقى لقمتك. بس أنا وعدتك آكل لقماتك. ها هلا بقى بطعمتي هي. طب اعطيني أنا لقمتك، لقمتك أنا. لا لقمتي لقمتي. نعم مضبوط، هلا لقمتك. ها لقمتك لقمتي كمان. ها هلا بقي شوفي لي في حدا، شوفي لي. خلص بقى طعميني الله يخليك. وليه مين مين هلا؟ ابو سمراء وبعدين معك، حرام عليك رح تموتني، شهيتني كثير. بس لا لا انا الله لقماتك شو طيبين. طيب لقماتك اطيب، طعميني لقمة بس، انا لقمة لقمة من لقماتك، من لقماتك. ما بدك ها؟ من لقماتك. هلكنا المخرج، ما خلص نعم ما خلص. طعميني الله يخليك. يلا خلص طب بس لقمة معلش. لقماتك ما اطيبون. طيب هات انا بساعدك. يلا خذ يا حبيبتي. يلا يلا. هلا بقى هاي هاي ما بتتاكل. هلا بقى دائما ما بقولوا الحماصنة موشي حماتك. ما خليت لي شيء، شو بدي اكل؟ لا انا باكل، انت مالك حماية، انا بموشي عنك. طعميك هدول بس بشرط. شو هو الشرط؟ ما بتسأليني حلوان شو؟ لا ما رح اسألك. تفضلي، بس لاكل لقماتك بالاول. يا ثاني، فعلا لقماتك اطيب من لقماتي. خلصتهم كلهم، ما بدي اكل انا؟ انت مالك حماية بموشيها، قلت لك انا بموشي عنك. الذي ياكل على ضرسه ينفع نفسه. هاي شو جاب لهم؟ هي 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 شوفي هنا خلصوا. صحة ابو سمرة. على قلبي. هودي خبريني شو في اخبار بهالمديرية؟ اخبار ما بتصير بنوب، انت قل لي كيف مرتك؟ مرتي الحمد لله، هذا الحلوان اللي اكلتيه كله ما خليتي لي منه شيء، حلوان طلعتها من المستشفى، بس شو الاخبار اللي ما بتصير؟ الاخبار ما بتصير لانه اكلت انا وياك عقوبة سوا. ليه؟